لك baby الحقني الحقني، قتلته. قتلتي مين؟ قتلتي؟ بس فهميني مين قتلتي؟ لك baby والله ما كان قصدي اقتله. لك شو قصدك وما قصدك؟ بس فهميني شو عم بيصير معك؟ ما بعرف كيف صار هيك، دخلت على المطبخ شفته قدام عيني وما اتحمل عقلي. لك يعني قتلتيه؟ قتلتيه على الخالص؟ بس فهميني، قتلتيه على الخالص؟ baby رحت ضربته الضربة القاضية. لك فينا نسعفه؟ لك baby لساته عم يتحرك، رح يموت. عن جد فينا نسعفه؟ طيب يلا يلا رح شوف، يلا فهميني مين قتلتي؟ لك الصرصور. شو هاد؟ صرصور؟ لا نحن.